الأهلي هو النادي الأجهز اللي قادر ياخد كاس آسيا، هو النادي الأجهز على النصر وعلى الهلال. لما تشوف تشكيلة الأهلي بهذه الأسماء، ولما تشوف دكتك في راس البريكان ويكون ألكسندر دكة وليوسكي دكة، أقسم بالله فريق يعني في كل خانة تلقى فيه لاعب. الأهلي في آسيا غير، الأهلي منظومته في آسيا حتى غير، الأهلي تشكيلته في آسيا غير. وإنك تفوز 3 خارج الأرض شيء كبير يا عمري، شيء كبير يا حبيبي. الأهلي عيبه فقط في الشوط الثاني، لو ماتياس يركز بس من الدقيقة 70 للدقيقة 90 هنا يصير في خلل لنادي الأهلي والمنظومة الدفاعية. لازم ماتياس يركز بهذا الخطأ ويركز بهذا الضعف في الأهلي، إنه في الدقيقة 70 يعني يقدر الخصم إنه يسجل على الأهلي هدف أو هدفين. وصدقني الأهلي يشوف آسيا بعين أسد، مستعد يفترس خصمه أي ما كان. الأهلي في آسيا ترفع له القبعة من لاعبين ومن مدرب، وكل كوم والساحر فيرمينيو في كوم ثاني، يصنع لك أهداف ومهارات عالية. يا أخي اللقطة اللي سواها بالكعب أقسم بالله أسطورية. فيرمينيو في آسيا عشان ما يلعب في الدوري متعطش ويقدم 1000% من مستواه المعهود. وفي الأخير إيش رأيك في التطور الكبير لنادي الأهلي سواء في الدوري أو في آسيا؟ وهل آسيا ستخضع للأهلي؟ اديني رأيك ويسعد مساكم. أناديك يا حلمي، أناديك يا عملي، هل ترى واقعي؟ هل ترى عالمي؟ هل عدت إلى تاريخي وإلى أيامي؟ هل تشعر بمعاناتي؟ هذا هو واقعي، هذا هو عالمي.